صحة فطوركم les amis، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وجمعة مباركة. اليوم طبق عاصمي بامتياز، طبق ربيعي اللي هو تبيخه، تبيخه algéroise، تبيخه العاصميه. تبعوا la vidéo الوصفه. السلام عليكم les amis، مرحبا بكم في la cuisine de ميمي. اشتركوا في القناة ديالي وديروا اعجاب لجميع الفيديوهات وفعلوا زر الجرس كي ندير فيديو راح. مرحبا بكم. اليوم نهار تبيخه، c'est un plat traditionnel algérois يديروه الناس تاع الوسط. Donc la première des choses، درت زوج مغارف كبار تاع الزيت، راني درت الفول ديالي قطعته هكا صغير يتقلى يتحمر très très bien. وقت الفول الربيع، donc درت الفول قطعته هكا صغير صغير، قليته très très bien وزدت له 4 سنينات تاع الثوم. دوكا نزيد له الجلبانه، زيد لها مغرفه كبيرة تاع طماطم مصبره، هاي ليك طماطم. Donc voilà، شوفوا les amis، درت الفول والجلبانه يتقلاو très très bien، مغرفه كبيرة تاع طماطم مصبره نقليها معاهم باش تنحى لها الحموضيه. دوكا نزيد les épices، الملح. شوفوا واش درت لها، درت لها الملح، فلفل كحل، الاحمر. Donc voilà les amis، شوفوا كي جمرت، خليتهم يتقلاو très très bien. دوكا نزيد لهم فلفل دريس اللي عندكم اللي يحب الهريسه، هي الطبيخه تجي حارة شويه. فلفل دريس ونمرق بزوج كيسان تاع الماء. شوفوا les amis، حنديرو تبيخه بالجلبانه والفول والقرنون. عندي زوج حبات قرنون هنا، غسلتهم très très bien، درت لهم القارص، هاي نديرهم يطيبوا مع الجلبانه والفول ديالي. دوكا شوفوا les amis، في الاخر ندير لها مغرفه كبيرة تاع الروز باش تعقد الطبيخه ديالي وتجي ما شاء الله. واش نقول لكم، القرنون. هاي لك les amis، ما شاء الله الطبيخه ديالي، طبيخه بالجلبانه والفول والقرنون شهي. دوكا كي عقدت، عقد الروز، ما بقى لي غير ندير لها رشه تاع الحشيش. هاي ليك الطبيخه ما شاء الله بالجلبانه والفول والقرنون، موسم تاع الفول والجلبانه، صحكم تجربوها، جات ما شاء الله تشهي وريحه ولا اروع، صحكم تجربوها. ما بقى لي غير نقول لكم صحة فطوركم، اشتركوا في القناة ديالي وديروا اعجاب جميع الفيديوهات باش العائلة ديالنا تكبر، وتجربوا هاد الطبيخه العاصميه. الله الله تعبق. هاي لك الطبيخه ديالي ما شاء الله، جات كي المسك بالجلبانه والفول والقرنون، بريك de fruits et poulet. Voilà, voilà les amis. Bon appétit. هاي شوفوا كيفاش جات ما شاء الله، شوف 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 الجمال. واش نقول لكم، ما شاء الله جات تشهي بالجلبانه الفول والقرنون، بصحكم تجربوها avec salade de fruits. أكلة ربيعية بامتياز، جات كي المسك. اللي يحبها حارة bien sûr، طبيخة تجي حارة، ديروا لها فلفل دريس. Voilà، جات كي المسك تشهي. وهاي لك طبيخة ما شاء الله، جات كي المسك les amis. Donc هاوليك الفطور، salade de fruits avec طبيخة poulet، درت شوية بريك. Voilà، bon appétit. اشتركوا في القناة ديالي وفعلوا زر الجرس وديروا اعجاب لجميع الفيديوهات، ومرحبا بكم في la cuisine de ميمي.